شو تقول؟ يقول احنا البينا تحلف حتى الاموات. زين. ونبقى نريد حتى الما نريده. بنينا جروحنا وصارن حضارات. لطيف. وزرعنا ورود عن النجمة البعيدة. الله. ما دقينا بيبان المحطات. اي والله. الشعر محتاجنا واحنا نفيده. ترجف خوف من عندنا المنصات ونحرق الكون من نقرا القصيدة. الله. تعال تعالوا شوف بينا ايش كثر ومضات وبذيات عندنا ايش قد جديدة. تلقانا بصدر كل المجلات وصورنا تكحل عيون الجريدة. الله. تلقانا بصدر كل المجلات، كل المجلات وصورنا تكحل عيون الجريدة. على تسواهن تحط الحمامات. شجرة نشوفها لا تظن حديده. الله. غزال يصير بيت الشعر مرات. الله. غزال يصير بيت الشعر مرات. بيت الشعر مرات يتعبنا صدق لكن نصيده. لكن نصيده. هلا والله. ما نحتاج لجنة واختبارات. اي والله. الشاعر ينعرف من شمرة ايده.